السلام عليكم متتبعين ديالنا، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم متتبعين، فيديو جديد وخفيف ظريف كي كنقول لكم. كنشارك معكم هنايا ان شاء الله رغيفات. المهم كيجيو ساهلين، الطريقة سهلة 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 بزاف. هادشي علاش بغيت نشارك معكم هاد الطريقة ديال الرغيفات مختلفين. حطيت لكم فيديو ديال ماما دارت رغيفات ديال الريجيم، انا درت رغيفات عاديين ماشي ريجيم. المهم خضيره اللي كانت عندي في الدار وصافي، هذه اللي كندير راها قريعه، بصله، فلفله مقطعه حتى هي. المهم هانتوما غادي تشوفوا الفيديو. الخضيره اللي كانت عندي في الدار درتها، ماشي ضروري يكون بزاف ولا، المهم تكون ديك الفلفله اللي عنده فلفله هكا باللوينه تيديرها، اللي ما عندوش ما يديرش. انا درتها هكا بالخضره وشوية ديال الكفتة واحد شوية وصافي، وكيجيو زويونين وطريقه كتجي واعرة. تيقوني جربوها تعجبكم. هذه شوية ديال الكفتة كانت عندي في الفريغو. هنا البنات درت شوية ديال الكمون في الحمراء، التوابل، شوية الخرقوم كيجي رائع في هاد الرغيفات، وما كيجيوش الصفر اللي ما كيبغيش شرموله صفراء. هذا القزبور مطحون حتى هو كيجي، ما نقول لكم شوية ديال الحار ومليحه. المهم التوابل راها باينة. هذه شوية ديال الكيتشوب حار، اللي عنده يدير واللي ما عندوش ما يديروش. ايوا وصافي، قزبور ومعدنوس، وجات صراحة جات التعميره واعرة ولذيذه وصافي. ما اللي بغى يزيد داك، اللي بغى يزيد زيتون رونديله تيزيد، اللي ما بغاش ما يديرش، عادي عادي اللي كاين. انا قلت لكم اللي عندي في الدار درتو وصافي، وجاو زويونين زويونين بزاف. المهم كنتمنى تجربوهم وانتم تشوفوا معنا الطريقة ان شاء الله غادي تعجبكم، كتجي ساهله. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع النهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي دهويني اجي يا العمار. رجلي على رجلك نمشي وتيطلع النهار، عيني على عينك تيشهدوا نجوم القمر، يدي على خدك تينشفوا مواجو البحار، اجي داويني اجي يا العمار. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحيي نشوفها ترجع الروح. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحيي نشوفها ترجع الروح. والروح طيح راه مرض الحب قبيح، ما صابولوش دوا حتى في المريخ. والروح طيح راه مرض الحب.